عليكم، مرحبا بكم في محل جلال ديكور. متابعينا وفيها كالعادة، اليوم عندنا اشياء جديدة نشارككم بها. كما راكم تشوفوا عندنا اناقة وجمال، الله يبارك ما شاء الله. اليوم جبنا لكم مايده حجم كبير وعندنا حجم صغير كما راكم تشوفوا فيها. هذه حجم صغير كما راكم تشوفوا، هذه بسعر 50,000. مايده تاع حطب حاجة مليحة، هذه بسعر 50,000. وعندنا اكبر منها حجم واللي هي هذه بسعر 95,000، حجم كبير. اللي محتاج المايده تاع الحطب راهي متوفرة في المحل بكمية، الله يبارك ما شاء الله. عندنا حجم صغير كيما هكذا 50,000، وعندنا حجم كبير 95. زدنا وفرنا لكم هذا ال porte-chaussures او للكتب، منظمات للكتب او porte-chaussures اللي حاب يستعملها عدة الاستعمالات. حتى هي عندنا موديل كيما هكذا فيه بلاصة كيما هذه، وعندنا هذه فيه قجر، ومنا فيه كيما راكم تشوفوا مدرج، كل درجه مختلفة على الاخرى. هذا حجم كبير، قجر كبير كيما هكذا. هذا deux modèles، وفيها اللون الابيض، اي متوفرة ثاني فيها اللون الابيض وال gris كما راكم تشوفوا. قلنا بسعر 650 الف كامل هكذا، 650. عندنا فيها deux modèles، عندنا موديل هذه هكذا والموديل هذه ب 650 الف. زيد هذاك متابعينا فيها جبنا لكم ثاني فكرة جديدة وهي بلاطوات تاع حطب، الله يبارك، des couleurs جدد. عندنا اللون ابيض كما هذا هكذا deux pièces، هذا بسعر 75 الف deux pièces. عندنا فيه اللون الوردي والاسود، هذا هكذا 75 الف deux pièces، 75. عندنا ثاني porte-chaussures اللون الابيض وفرنا منها ثاني في المحل. جينا قجر وجينا بيبان les étagères، يجوا فيها ثلاثة طاجيرات، هذه بسعر 600 الف. زدنا جبنا لكم بيرو اناقة جميلة، هذا هو ال bureau. Bureau يعني ربي يبارك ما شاء الله. زدنا هذه الواجهة لهنا، هذه تصلح للكتب وتصلح les garnitures ولا اي حاجة. ها ولا كيفاش ندير، فيه قجر وفيه باب هنا نحطوا الاشياء تاعنا. هذا بسعر 850 الف كما راكم تشوفوا، الله يبارك حاجة مليحة. وقلنا هذه ال porte-chaussures ب 600، وعندنا المائدة تاع 50 وعندنا تاع 95. كما نضيف اليها هذه الاشياء اللي نستعملوهم في كما couvert، كاين كما تشوف الريدوات هذو كامل جدد، اشياء كنا نبدا نعطي لكم بالحاجة. عندنا كما هذا غلاف الثلاجة، هذا غلاف داخلي للثلاجه، هذا بسعر 20,000. وعندنا فيهم les couleurs هكذا هاو مخلط، كاين اصفر احمر اخضر، وكاين تاع ال potager، هذا غلاف تاع ال potager، هذا غلاف النافذة، هذا تاع الطاقة. راكم نشوفوه مع بعضنا. هذا كما راكم تشوفوا فيه تاع الطاقة، ها كيفاش يجي، الله يبارك حاجة مليحة. هذا بسعر 75,000. وعندنا تاع ال potager، دوك نشوفوا مع بعضنا. ها ستائر ال potager كيما هكذا، هذو فيهم كيما كتشوفوا 80 على مترتين، هذا بسعر 70,000. وعندنا تاع مترتين، مترتين وعشرين على 80 سنتيم كيما هذا هكذا، يدير 75,000. هذا زايد 20 سنتيم ب75، وتاع 70 سنتيم يدير 70,000 عفوا. وفيهم les couleurs على كل حال، كاين احمر، كاين orange، كاين اسود، كاين ازرق، les couleurs تختلف. ها كيما راكم تشوفوا اشياء كثيرة وكثيره. كاين غلاف داخلي ثلاجه ثاني سكاي كيما هذا، هذا يدير 40,000 عفوا 45,000، حجم كبير. هذو الكبار وهذو الصغار، هذا يديروا 20,000 وهذا يديروا 45,000، هذا حجم كبير. زيد عندنا ثاني bâche كيما هذا تاع البالكون، هذا bâche تاع البالكون فيه بال métrage كيما راكم تشوفوا، احجام متنوعة. كان اللي يجي فيه كيما راكم تشوفوا هنايا مترتين ونص على متر ونص، هذا بسعر 85,000. وعندنا اللي فيه متر ونص على متر ونص، هذا بسعر 65,000. وعندنا موديل كيما هكا مترتين على مترتين، الله يبارك ما شاء الله، بسعر 90,000. هذا مترتين على مترتين ب90,000. وعندنا اللي يجي مترتين ونص كيما هذا، مترتين ونص على مترتين، هذا بسعر 110,000. يعني الله يبارك les dimensions مختلفة، كاين من الصغير للكبير. زيد عندنا غطاء الفرن كيما هكا او ال micro-ondes كيما هذا، هذا تاع ال four ولا ال micro-ondes، ها هو متوفر، يدير 45,000، فيه les couleurs جميع الالوان متوفرة. زيد ستائر كيما هذا ال potager خي كنا نشوفوا فيها دركا، هذه تاع ال potager كاين تاع 84 سنتيم على متر و80، وكاين هذا بسعر شوف هذا فيه 84 سنتيم على متر و80 يدير 60,000. وعندنا تاع مترتين وعلى 80 سنتيم يدير 70,000. وعندنا تاع مترتين وعشرين على 80 سنتيم يدير 75,000. نزيدو نروحو عندنا صرفيطه كيما هذه 6 ب10,000، هذو 6 ب10,000 فيها des couleurs، الله يبارك. هذو ستراف مليح كتان 6 ب10,000. نزيدو نروحو نشوفو اناقة اخرى واللي هي couvert تاع machine à laver، هاي وين هي كيما راكم تشوفوا، هذه تفتح من قدام. تلبس من 6 كيلو حتى ل 10 كيلو. هذه تلبس من 6 كيلو ل 10 كيلو. هذه كاينه تاع 65 يجي كيما هكذا شغل toile cirée منها 65، وكان تجي bâche 75. هذه تجي bâche فيها deux modèles، يجي bâche 75 وهذه يجي skaï 65. قلنا تلبس من 6 كيلو ل 7 كيلو. يعني هاد الاشياء تقريبا اللي كاينه جديدة اليوم. كاين les couverts هذو تاع الذرعين، كوفريو الذرعين تاع فريجيدير كيما هكذا، فيهم les couleurs هذو بسعر 12000. يعني هم les couleurs اخضر احمر اصفر جميع الالوان. ال porte-monnaie تاع العزايز هذه متوفرة ثاني ب 5000، فيها les couleurs هذه هكذا. وكان هذا الشكل الجديد، هذا يهز واحد مليون ولا، وهذا يهز واحد 800 ولا. العزايز ما نخبيوش الصرف، هنا عندهم بلايص spécial كيما المحرمة. هذا ب 8000 وهذا يدير 5000. وكاين موديل كيما هكذا يدير 8000 ثاني. هاو كيفاش مقلش نجي نجيب تاعو منا. يعني les modèles مختلفين، هاهم اشكال. كاين كيما هذه هكذا حجم كبير، هذه دير 10000. هذو les porte-monnaie متوفرين. هذا واش كاين جديد متابعينا اوفياء. نقول لكم شكرا على حسن المتابعة، انتظرونا في جديد اخر، مع السلامة.